ايه ده؟ ايه ده؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ مش واخد بالي. ايه ده؟ ايه ده؟ الكبد ده الكبد. الكلى ده. تعرف ايه ده؟ محدش عارف ايه ده. قولي لنا انت ايه ده. طيب ايه ده؟ ايه ده؟ انا هقولك ايه ده لو قلتيلي ايه ده. ده ايه ده؟ ايه ده؟ ده بنطلون ستريتش بقى واسع بالطريقه دي. لما انت عارفه ان ده بنطلون ستريتش وسع وبقى بالشكل ده، سايبانا ليه كل ده نشوف ايه ده؟ بس بما انك جاوبتيني وقلتيلي ايه ده، انا كمان هقولك ايه ده. ده تيشيرت بس ما وسعش زي ما هو. طيب ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل في النحت ده؟ اهو. ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل في النحت ده؟ احنا خلصنا من ايه ده 600 ايه ده. هنخش دلوقتي بقى 700 800 ايه اللي حصل. ايه اللي حصل بقى؟ عايزين نعرف ايه ده وايه اللي حصل. بقى اهو قد كده اهو. هو ايه اللي بقى قد كده ده؟ ايه ده؟ وايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ده قشر البرتقال. يعني انت برتقانه وده قشرها يعني ولا ايه؟ انا مش فاهم، انا مش قادر افهمك. انا عايز اعرف ايه ده وايه اللي بيحصل ده. ايه اللي انا شايفه ده؟ ايه قشر البرتقان ده؟ ايه ده؟ النتيجة دي بتاعت قشر البرتقال. النتيجة اللي احنا شايفينها دي ده بنطلون ستريتش عامل. شوفوا بنطلون ستريتش بقى واسع ازاي. شايفين؟ ده بنطلون ستريتش اهو من غير ما مطلق، من غير ما امسكه ومطلق. ايه اللي حصل؟ عمل كده ازاي؟ وعمل كده ازاي؟ شايفين؟ خلاصي بقى، ده بنطلون ستريتش عامل ايه بقى؟ ايه ده وايه اللي بيحصل ده؟ اخلصي بقى وقولي ايه ده؟ ايه ده؟ قشر البرتقال الجزيئات فيها بتدمر بعضها. هو قشر البرتقال جزيئاته تدمر في بعضيها وانت تيجي تدمرينا؟ هتخلصي بقى وتقولي لنا ايه ده وليه ده وعشان ايه ده؟ الحاجات الحمضية بتدمر وتوقف امتصاص السكر في الدم. يعني يرضي ربنا كل ده عشان خاطر تقول لنا ان الحاجات الحمضيه بتوقف امتصاص السكر في الدم؟ مش له لازمه ده. كان ليه كل ده وايه ده وايه اللي بيحصل ده وايه ده وده ليه كل ده؟ ده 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 ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي انا شايفه ده؟